أغرب مباراة ممكن تشوفوها في التاريخ بتاع كرة القدم كله. المباراة دي كانت بين فريق أرسنال الإنجليزي وفريق دينامو الروسي، وكانت على ملعب وايت هارت لين في بريطانيا سنة 1945. وقتها غطى الملعب ضباب كثيف جدا كان حاجب الرؤية تماما. طب ليه ما لغوش المباراة؟ ساعتها قالوا إن الفريق الروسي جاي مخصوص لبريطانيا علشان يلعب المباراة دي، وما يصحش إنه يرجع تاني لبلده من غير ما يلعب المباراة، ودي مسافة طويلة جدا. فلعبوا المباراة في الظروف الصعبة دي. واضحك بقى على اللي حصل. واحد من فريق الأرسنال أخذ طرد لأنه ضرب لعيب تاني من الفريق الروسي. سواء الحقيقه رجع الملعب تاني يلعب عادي جدا لان الضباب كان كثيف جدا والحكم ما شافوش. الفريق الروسي استعبط هو كمان. لما جه يعمل تبديل المفروض اللاعب اللي هيتبدل ده يطلع وينزل مكانه اللاعب التاني، بس ده ما حصلش. اللاعب البديل نزل واللي كان هيتبدل مكانه ما طلعش، فبقى الفريق الروسي بيلعب ب 12 لاعب. هو الارسنال شك في الموضوع بس ما كانش عارف يثبته، ما كانش فيه فار وقتها. اوعى تفتكر ان اللقاء المجنون ده خلص على كده، لسه الابهار جاي. حارس المرمى بتاع الارسنال وهو جاي علشان يصد هجمه خبط في القايم خبطه جامده قوي لانه ما كانش شايفه اصلا بسبب الضباب الكتير، فوقع على الارض واغمى عليه. المباراه تقف ابدا. واحد من مشجعين الارسنال اتطوع ونزل هو بنفسه من المدرجات علشان يحرس المرمى. الحارس بتاع الارسنال بعد ما فاق فضل واقف في المرمى مده طويله جدا بعد ما المباراه خلصت لانه ما كانش عارف اصلا ان المباراه انتهت. بذمتكم شفتوا مباراه اغرب من كده؟ لو في اكتبوا لي في الكومنتات.